السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت لكم بواحد الفيديو من DM في المانيا. غادي نوريكم هاد الكبسولات يا البنات، خطيرين جدا، كيردوا الوجه رائع. بالنسبة لهاد الكبسولة هذه الليمونيه كتعطي واحد الاشراقه ونضاره خطيرة للوجه. هانتوما شوفوها، والثمن ديالهم رخيص 99 سنت. شوفوا البنات، اما هذه كتحيد التجاعيد، هذه خطيرة يا البنات اللي عندها شوية تجاعيد وتحت العينين، كتحيد داك التكماش تحت العينين. هذه البنات، هذه الكبسولة الزرقاء هذه اللي البشرة ديال الوجه جافة، كتحيد التكماش. خطيرين البنات هادو خطيرين. الا عندكم شي واحد في المانيا قولوا لهم يجيبوا لكم هاد الكبسولات. اما هاد الصفرة هذه هي احسن وحده فيهم، هذه كتعطي واحد الاشراقه وواحد النضارة للوجه رائعة وكتلمع الوجه. هذه كتعطي الرطوبة. هاد الشكل هذا زوين زوينين البنات كاملين، كيحيدوا التكماش رائعين البنات. هادوك الفوقانيين اورو 49، اورو 49. ديك الحمراء كتخفي العيوب وغنيه بالفيتامين E. واعرين البنات زوينين، بغيتكم تجربوهم، خطيرين البنات. انا جربت شي 3 الانواع منهم. ديك الصفرة فيتامين C خطيرة خطيرة. اما هادو كيداروا تحت العينين هنايا، زوينين البنات ورخاص، يعني 99 سنت، ما كانش حتى اورو، يعني اورو تقريبا. هذه البنات هذه هي اللي قلت لكم خطيرة، راه في روسمان. سمحوا لي ماشي DM، انا مشيت لروسمان. خطيرين يا البنات، خطيرين خطيرين زوينين. راه اللي عنده شي واحد في المانيا قولوا لهم يجيبوا لكم هاد الكبسولات هادو. وكل كبسولة كتحتوي بزاف. هانتوما شفتوا هذه فيها 5 يا البنات، كل وحده وشحال فيها. كاينه اللي فيها 7، هذه فيها 5 يا البنات. كطرطقيها هكا كتحطيها على الوجه ديالك وكديني الوجه ديالك صافي وخليه. رائعين البنات رائعين، تيخفوا العيوب وغنيين. بحال دابا ديك هاد الحمراء هذه غنية بفيتامين E، تتخفي العيوب زوينين. وكاين اللي ماسكات هانتوما كتشوفوها ديال الخيار وديال بزاف ديال les masques خطيرين البنات. هانتوما الا عندكم شي واحد الفيتامين C، دوك les masques هادو ديال تحت العينين البنات، كاين في داك اللون الاصفر، في الخضر، في هاد ال rose. هادو les masques انا جربت داك الخضر زوين رائع البنات، رائع رائع خطيرين. كنتمنى تجربوهم البنات. اما هادو كيحيدوا les points، دوك les points ديال الوجه رائعين. 0.65 اورو 15، يعني ما غاليش الثمن ديالهم، ما غاليش الثمن ديالهم. حتى اللي كتباع باورو 49. ها شوف هاد les masques زوينين البنات زوينين، كنتمنى تجربوهم. اللي عنده شي حد في المانيا قولوا ليهم يجيبوا لكم هاد الكبسولات هادو. هاد الكبسولات البنات بغيتكم تجربوهم، رائعين رائعين زوينين. انا هادو اللي وليت كنستعمل دابا رائعين خطيرين البنات، كيعطيو واحد، كيخفوا من التجاعيد ومضاد للشيخوخه هادو كاملين، وكيعطيو واحد الرطوبة للوجه والاشراقه، كتنعم الوجه. رائعين البنات رائعين رائعين، كنتمنى تجربوهم. وهانتوما تشاهدوا هذا الفيديو، شوف اشكال فيهم وانواع زوينين البنات. هذه قلت لك اللي عندها التكماش كتحيد الشيخوخة، هذه كتحيد التجاعيد، كتقلل من التجاعيد، كيولي الوجه مجبد زوين بحال درتي له التجميل. هذه البنات اللي قلت لكم خطيرة، غنية بفيتامين C. عرفتي ملي كديريهم البنات كيولي وجهك رطب رطب. انا جربت هذيك الصفرة، هذه مازال ما جربتها البنات، ولكن كاملين زوينين، كاملين كاملين رائعين. كنتمنى تجربوهم البنات. اللي عندها شي حد في المانيا قولوا ليها تجيب لكم هاد الكبسولات هادو. الكبسولات الا جربتوهم ما غاديش تستغناو عنهم، تبقاو ديما تبقاو تكومونديو هاد الكبسولات يجيبوهم ليكم. وانا غادي نبقى نشارك معكم بالنسبة للبشره للشعر، انا غادي نبقى نشارك معكم هاد المنتجات الرائعين. انا كنشارك معكم البنات المنتوجات اللي كنجرب واللي عرفتهم زوينين. اما هذا البنات، هذا الماسك ديال الخيار رائع رائع رائع. ملي كدوزي من الحمام وديري هذا الماسك هذا، عرفتي كتحسي بوجهك زوين رطب. هو ديال الخيار وما غاليينش البنات، ما غاليينش، 2.29 اورو هذاك. كنتمنى تجربوهم البنات، رائعين رائعين. وهادو اللي تحت العينين 0.79 سنت، يعني بحال قلتي 160 ريال مغربيه. وهذاك الماسك ديال العسله البنات، واو هذاك خطير. شتي هذا الماسك هذا رائع البنات، هذا حتى هو رائع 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 خطير. كديري يتحيدوا دوك النقط السوداء اللي عندك في الوجه، وكيعطي واحد النضاره، واحد الاشراقه للوجه، كيلمع، كيرجع الوجه ديالك تيلمع تيلمع. رائع البنات هذا رائع رائع، زوينين فيهم اشكال. ها نتوما شفتوا هذا اللي في الموف، هذاك اللي في الزرق حداه، وهادو رائعين رائعين. كنتمنى تجربوهم البنات، زوينين زوينين. انا غادي نشارك معكم غير المنتوجات الرائعه اللي جربت، اما اللي ما جربتش وما عنديش بها العلم ما غاديش نقولها لكم وما غاديش نوريه لكم. هاد المنتوجات اللي كنجرب هما اللي غادي نوريكم. وسمحوا لي البنات، راني دايره الصباغه وكنت بغيت نحيدها وخرجت باش نتسخر، وقلت بلاتي نشارك معكم هاد les masques وهاد الكبسولات هادو اللي كندير في الوجه ديالي. رائعين البنات رائعين زوينين. اكثر ملي كتكوني مرهقه وعيانه يعني كديريهم زوينين. وغادي نشارك معكم هاد المنتوجات اللي لقيت في هاد الرسمان هادو. هانتوما شفتوا هاد الطويسات هادو زوينين ديال الزاج، يعني كديريهم في الثلاجه. هادو ديال كديري الماء بحال دابا في الصيف، كديري كتعمريها بالماء. هانتوما ها فيها شتي، كتعمريها بالماء وكديريها في ال congélateur. ايوا ملي كتبغي ديري شي عصير ولا كتهزي واحد حبه ولا جوج هكا، زوينين البنات. هانتوما رائعين. الثمن ديالهم 9.99 اورو. زوينين البنات، هانتوما كتشوفوها. هذا الرسمان انا مدمنه عليه، يعني كيعجبوني المنتوجات ديالو بزاف، زوينين. فيه مكياج، فيه كلشي كلشي داكشي اللي بغيتي. شوف هادو اللي كيصاوب الحلويات، يعني كتشوفي المقدار ديال الحليب او لا. وهاد الماسه البنات ما كيحفاوش، زوينين. ها نتوما وغادي نبقى ندير معكم جولات ومنتوجات ديال المانيا. هادو البنات ديال الكيكه زوينين ما كيلصقوش، يعني ملي كديري الكيكه ما كتلصقش ابدا. ايوا هادو اللي عنده الوليدات، هانتوما الاقلام الفيتر، هانتوما الاقلام البنات زوينين عندهم هاد المنتوجات هادو. هانتوما ها الاقلام، ملونات، منجرات، قلم الرصاص، دفاتر. شوف هاد الاقلام البنات هادو رائعين ما كيتسالاوش، وكيعطيو واحد الكتابه زوينه. بحال دابا الصفر كتكتبي به زوين، كيتباعوا ب 3.99 اورو تقريبا 4 اورو، وفيه 12 الفلتر. زوينين البنات الازرق، وكيعطيو ال brillant، ال brillant في الكتابه ديالهم ملي كترسم كيعطيو واحد ال brillant زوين. ها هما دول الاقلام، ها نتوما كتشوفوا البنات هادشي رائع رائع البنات. انا غير شاركت معكم هاد المنتوجات هادو. تشوف سمحوا لي البنات، عندي الصباغه ديال الضفار ديالي كنت كنقشرها وخصتني واحد الصخره وانا نخرج، وهنا بديت كنشارك معكم هادشي.